عليكم السلام أحبتي، هذه الحلقة رقم 391 من برنامجكم لحظات قرآنية، ولا زلنا في موضوع النعمة وتحدث عن كفر قريش بنعمة القرآن. قلنا أن القرآن هي النعمة، أن القرآن هو النعمة الكبرى. قريش كفرت بهذه النعمة، وربنا سبحانه وتعالى تعرض لهذا في سورة العنكبوت في أواخر الآيات. يقول سبحانه وتعالى عنهم: ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. يقول بعدها: أولم يروا أن جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. يعني يكفرون بنعمة القرآن ويؤمنون بنعم لا مؤاخذة بالباطل، لأن بعضهم كما جاء في سورة لقمان يعني يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. يعني في حديث القرآن الكريم هم بقى يشتروا لهو حديث ويضل عن سبيل الله ويرفض نعمة الله أو حديث الله جل وعلا في القرآن الكريم، وهذا لا يزال موجودا حتى الآن. اشتراء بقى لهو الحديث بقى كتب البخاري وكذا وكذا، ده هو الساري. يقول بعدها سبحانه وتعالى: ومن أظلم من افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. دول أظلم الناس اللي هم يفترون على الله كذب، أحاديث ضالة، ويكذب بالحق بنعمة القرآن الكريم. ربنا سبحانه وتعالى يقول: أليس في جهنم مثوى للكافرين. طب المقابل إيه؟ قال سبحانه وتعالى: والذين جاهدوا فينا لا نهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ربنا جعلنا من هؤلاء، يعني الذين جاهدوا في سبيل الله مدافعين عن نعمة الله القرآن الكريم. ربنا سبحانه وتعالى وعد بوعدا مؤكدا، قال: لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. الله سبحانه وتعالى قال نفس الموضع عن قريش. قال طبعا النبي عليه السلام كان يريد أن يهتدي الناس وخصوصا أقاربه. قال الله سبحانه وتعالى: أنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء هو أعلم المهتدين. يهدي من يشاء، من يشاء الهداية يهديه الله، من يشاء الهداية يهديه الله، وهو سبحانه وتعالى أعلم بمن يشاء. فإنك لا تهدي من أحببت، أنت لا تستطيع أن تهدي، يعني لا يستطيع أن يهدي عمه وما استطاع هذا، ونوح لم يستطع أن يهدي ابنه، وإبراهيم عليه السلام لم يستطع أن يهدي أباه. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. الهداية مسؤولية شخصية، من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، فالذي يريد أن يهتدي الله سبحانه وتعالى يهديه. يعني والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. بعد كده سبحانه وتعالى ذكر ما قالت قريش، وقالوا: إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. يعني هم عارفين انه هو هدى وكل حاجه، بس لو احنا اتبعنا الهدى معك الجماعه العرب ده هيجوا يهاجمونا لانهم اصنامهم موجوده في الكعبه، يعني في الحرم الى اخره. فقالوا ان نتبع الهدى معك نتخطف من ارضنا. ربنا سبحانه وتعالى يقول: اولم نمكن لهم حرما امنا يجبى اليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن اكثرهم لا يعلمون. وربنا سبحانه وتعالى بعدها يذكرهم بأمم كثيرة بطرت معيشتها وأعرضت عن الحق وكفرت بنعمة، فيقول سبحانه وتعالى: وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. هم كانوا بيمشوا في رحلة الشتاء والصيف ويمروا بقى على ما تبقى من آثار الأمم السابقة، وأنكم لتمرون عليها مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. ومفروض أن يعتبروا، هم يسيرون في الأرض ويعتبروا ويروا مصير الذين كفروا بالنعم من قبل ذلك وكيف أهلكهم الله سبحانه وتعالى وأصبحت بيوتهم خاوية بما ظلموا. يقول سبحانه وتعالى عن القرآن الكريم: يقسم قسما هائلا. يقول سبحانه وتعالى في سورة الواقعة: فلا أقسم بمواقع النجوم وأنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم. مواقع النجوم ده إعجاز علمي هائل جدا، لأن احنا لا نرى حقيقة النجوم، احنا نرى
الموقع الذي كان فيه النجم، هذا النجم كان بعيدا جدا بمئات الملايين من السنين الضوئية، وربما انتهى لكن لا يزال نوره يصل إلينا. فهذا هو الموقع، نحن نرى موقع النجوم، لا نرى النجوم على حقيقتها. يقول سبحانه وتعالى: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. لا يصل، يعني يمس هنا يمس قلب المؤمن الذي إذا كان قلبه طاهرا من بقى لا يؤمن برجس الأحاديث والآخره. لا يمسه المطهرون تنزيل من رب العالمين. بعد هذا يقول سبحانه وتعالى للكافرين من قريش ونغرهم: أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. يعني انتوا عشان خاطر شويه فلوس وشويه ارباح من ريحه الشتاء والصيف، او بالنسبه للكهنوت اللي موجود عند المحمديين بقى المناصب والاوقاف والاموال والنذور والقرابين والكلام ده، عشان خاطر الحاجات دي انتم تكذبون بهذا الحديث. فبهذا الحديث انتم مدهنون وتجعلون رزقكم انكم تكذبون. بعد كده ربنا سبحانه وتعالى تحدث بقى عن موقف الاحتضار، وانتهى انتهت بهذا سورة الواقعة. الله سبحانه وتعالى هدد من يتخذ حديثا آخر غير حديث القرآن، ومن يكذب بالقرآن بحديث القرآن قال: فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. شوف، سنستدرجهم، ربنا بيديهم بقى، يحسبون انما نمدهم بمال وبنين نسارعهم في الخيرات بل لا يشعرون، هم مش واخدين بالهم. فهو معاهم بقى يعني يتقلبون في البلاد متاع قليل ثم ماهم جهنم وبئس المهاد. يقول سبحانه وتعالى يتحدث عن اولئك الذين كفروا بنعمة القرآن من قريش: وان كادوا الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولوا انه لمجنون. وربنا سبحانه وتعالى يقول: وما هو الا ذكر للعالمين. هذه يعني هذا ما جاء في نهاية سورة القلم. نذكركم أحبتي بنعمة القرآن الكريم، ونحذركم من الكفر بهذه النعمة، من تبديل هذه النعمة بأحاديث شيطانية في البخاري ومسلم وباقلاني وكل العك اللي موجود ده. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.